السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. عدنا لكم فيديو جديد عن كيفية صنع عدسة ال HDR أو تأثير ال HDR من الصفر. نبدأ الشرح. أول شيء نضغط على علامة الزائد، ننزل تحت إلى Color Correction، نضغط على الامتي. نبي خانة فاضية يعني بدون ألوان بدون أي شيء عشان نقدر نعدل في الألوان بعدين. ننزل تحت في المصادر، نسوي Add New، نضيف الامتي ماتيريال. بعد ما ضفنا الامتي ماتيريال نضغط دبل كليك، بنضيف 5 أو 6 خانات من النود. أول شيء Add نود، نضيف البلند، نوصل الاوتبوت بالكلر. تمام، نخلي بلند على الاوفرلاي. انا بحاول اني ابسط لكم الشرح بقدر الممكن ولا يكون ممل. بعدين نضغط على البيس، ننزل تحت، نضيف الاد، نكتب اد، ضفنا الاد. حلوين كلر، نضيف تكستشر 2D سامبل. بعدين ناخذ ال A من الاد، نضيف سب تراك. حلوين. لحد الآن ما راح يتغير شيء. ناخذ ال A نوصله بال 2D سامبل. ال B نضغط على كليك يمين، نكتب العبارة البلور. ناخذ البي نحطه في الكلر. بعدين نضيف texture 2D object parameter في البلور. ثالث خيار نضيف هذا Surface UV من قبل الأخير. البلور نمد خط، نكتب float parameter. تمام، نرجع على نضغط على empty material ضغطة واحدة. custom map نخليه texture screen texture، هذا بنخليه على رقم 1. تمام، نرجع على البلور هذا، نكتب هنا 150 أو 50 أو الرقم اللي نبيه. ما راح يتغير. نرجع على الاد اللي ضفناه، نختار على الخانة هذه اللي تحت، نكتب هنا 128 واللي تحت 128 اضغط اوكي.
نرجع فوق على الامتي، نحط الامتي ماتيريال مكان الديفولت. بيطلع لكم مثل هالالوان. نرجع السورفيس، نمد حلقة وصل بينه وبين تكستشر 2D سيمبل. والتكستشر 2D اوبجكت بارامتر، نمد حلقة وصل بينه وبين التكستشر 2D سيمبل. تمام، الحين ضبط. ناخذ اي صورة مثل، بيطلع لكم مثل هالتأثير. خيارات جدا بسيطة ونفس التوصيلات. أنا أحاول أني أختصر الشرح بقدر الممكن وأبسطه لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.